أهلا بكم مرة تانية في كلام من العقل. دي الحلقة العاشرة والأخيرة خلاص في سلسلتنا رحلة في عقولنا. أهلا بكل اللي بيسمعونا. والنهاردة عنواننا يمكن بيلخص الهدف كله: التفكير الواعي المتوازن، لما دماغك تبقى صاحي بس مطمن. بالظبط، دي المحطة الأخيرة اللي بنوصلها بعد ما شفنا سوا الأنواع التانية من التفكير اللي ممكن تكون متعبة قوي. صحيح. النهاردة بقى بنتكلم عن النوع الكويس السليم اللي نفسنا نوصل له. هو ده التفكير اللي يخدمنا مش يحاربنا زي ما بنقول كده. مش لازم كل فكرة تقلب تحليل، ولا كل لحظة تتحول قلق. أنا ممكن أفكر براحة. الله، إحساس أفكر براحة ده جميل قوي، بس خلينا نفهمه أكتر. يعني إيه تفكير واعي متوازن؟ هل هو بس إن الواحد يبقى إيجابي وخلاص؟ لا، هو أعمق من كده. هو بصراحة إن الواحد يقدر يدير دماغه بوعي، يبقى فاهم إيه اللي بيدور جواه وفي الدنيا حواليه، بس من غير ما يتوه أو يغرق. يعني صح للأفكار والمشاعر وللي بيحصل؟ ومن غير ما الأفكار دي تستنزفه. والأهم كمان إنه يشوف نفسه صح، يعني لا يفضل يجلد في ذاته ولا يتغر قوي. توازن كده. فهمت، يعني وعي ووسطية. طب إيه الأمثلة العملية اللي بتوضح ده في حياتنا اليومية يعني؟ في أمثلة كتير صراحة. يعني مثلا لما تحصل مشكلة، الشخص اللي تفكيره متوازن بدل ما يقعد يقول ليه حصل ومين السبب. دايرة اللوم دي. بالظبط، بدل الدوامة دي عقله بيروح ناحية طيب إيه الحل؟ إيه اللي ممكن أعمله دلوقتي؟ بيركز على الفعل. جميل. وفي مثال تاني كمان لفت نظري، بتاع التعامل مع الغلط. ده مهم قوي. بدل ما الواحد يقول أنا غبي أو أنا فاشل. الكلمات القاسية دي. أيوه، التفكير الواعي بقى يخليه يقول بهدوء كده: أنا بني آدم بغلط عادي، الأهم أتعلم وأكمل. في رحمة هنا. رحمة وتقبل، حلو قوي. ويكمل ده بقى في نقطة تانية حساسة قوي عندنا: نجاح الناس التانية. المقارنات والغيرة. تمام. التفكير المتوازن يخلي الواحد يشوف الخير عند غيره ويقول ما شاء الله ربنا يزيده، ويدعي لنفسه كمان. سلام داخلي كده. وحتى في الأزمات بقى، الأوقات الصعبة قوي. حتى في دي بيبقى في مساحة للثقة. الثقة في ربنا، في رحمته، وفي إن الواحد قادر يعدي. جملة زي ربنا أرحم بيا وأنا هعدي بإذنه، دي بتدي قوة. تمام. وده بقى اللي بيفرق تماماً عن التفكير الزايد اللي اتكلمنا عنه كتير. أكيد. التفكير الزايد ده بيخلي العقل شغال على الفاضي، زي الموتور اللي بيحرق بنزين ومش بيوصل. بيسرق النوم والراحة. وبيخلي الواحد يجلد نفسه ويشك في كل حاجة ويكبر التفاصيل الصغيرة، يعيش في الماضي يا قلقان من بكرة. يعني التفكير الزايد ده بيحول العقل العدو. بالظبط. إنما التفكير الواعي المتوازن بيرجعه صديق تاني، أداة نافعة. طب السؤال الأهم بقى، إزاي نوصل للحالة دي؟ إيه الخطوات العملية؟ أول خطوة، ودي الأساس بصراحة، إننا نغير نظرتنا للعقل نفسه. نفتكر إنه نعمة من ربنا. مش نقمة؟ لا طبعاً، ربنا ادهولنا لشان نفهم ونعمر، مش عشان نعذب نفسنا. زي ما ربنا بيقول: وفي أنفسكم أفلا تبصرون. جوانا كنوز محتاجين نكتشفها. تمام. الخطوة التانية؟ ربط التفكير بالذكر. لما نلاقي الأفكار بتجري بينا في دواير ملهاش لازمة، نرجع لربنا؟ أيوة، الذكر مش بس عبادة، هو تمرين للعقل على الهدوء. جملة زي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، أو أي ذكر تاني، بتهدي الدنيا جوه. بتعمل زي فرامل للأفكار دي. مظبوط. تالت خطوة بقى مهمة قوي: الحضور في اللحظة. نركز على دلوقتي. عشان كتير من قلقنا يا من الماضي يا من المستقبل. هو ده الراحة الحقيقية في الآن. اللحظة دي هي اللي في إيدينا فعلا. والرابعة فيها حنية كده. الرحمة بالنفس. الواحد يعترف إنه محتاج يرتاح. أنا بني آدم، مش مكنة شغالة 24 ساعة. مش لازم كل فكرة تيجي في بالنا نقعد نحلل فيها ونموت نفسنا. ندي للعقل إجازة يعني. بالظبط، من حقه يرتاح، نسمح له بالراحة دي. والنقطة دي بتكسر حلقة جلد الذات اللي اتكلمنا عليها. كنمن. ونيجي للخامسة والأخيرة، ودي عملية جدا: نستبدل الأسئلة. يعني إيه؟ يعني بدل ما نسأل أسئلة بتعذبنا ومقفولة زي ليه أنا، أو ليه بيحصل لي كده. الأسئلة اللي ملهاش إجابة شافية دي. أيوة،
نسأل أسئلة تفتح طريق تساعدنا نتعلم ونتحرك، زي إيه الدرس من الموقف ده؟ أو إزاي أتصرف أحسن المرة الجاية؟ أو إيه اللي في إيدي أعمله دلوقتي؟ فرق كبير قوي في نوعية السؤال، بيغير التفكير كله. هو ده. يبقى كده خلاصة رحلتنا الطويلة دي إن التفكير الواعي المتوازن هو مفتاح لحياة أهدى، فيها وعي من غير تعب زيادة، فيها تحليل وفهم من غير ما الواحد يقسي على نفسه. وفيها سعي وتقدم من غير ما القلق يسيطر علينا ويشل حركتنا. بالظبط كده. كده وصلنا لنهاية سلسلة رحلة في عقولنا. لكن الرحلة الحقيقية جوه عقل كل واحد فينا لسه مكملة. أكيد. طريقة تفكيرنا بتشكل حياتنا كل يوم. وعشان كده السؤال اللي بنسيبه لكل حد بيسمعنا النهاردة، يا ترى أنا بفكر إزاي؟ وهل طريقة تفكيري دي بترحم فيا وبتساعدني، ولا بتقسى عليا وبتعطلني؟ سؤال مهم للتأمل. ومع نهاية رحلتنا دي في العقول بنجهز لرحلة تانية خالص. استنونا قريبا جدا إن شاء الله في سلسلة جديدة على كلام من العقل. السلسلة الجاية اسمها أنواع الناس. الله، موضوع شيق جدا. هنتكلم فيها بقى عن إزاي الناس اللي حوالينا بيؤثروا فينا، في نفسيتنا، في علاقتنا بربنا، حتى في طريقة تفكيرنا. في ناس نور وناس ممكن تطفينا. موضوع مهم عشان نعرف نتعامل صح ونحمي نفسنا ونستفيد من العلاقات الحلوة في حياتنا. نلقاكم على خير في أول حلقات أنواع الناس. إن شاء الله. شكرا جزيلا. الشكر لله.